وها هي حطيت عليها الشكلاط، شوفوا كي جات الشكل ديالها، جات غزاله. شتي جا النظر ديالها. وغير واحد الملاحظه البنات، الشكلاط متحكوش عليها من تكون باقا الكريمه سخونه، حيت الا كانت سخونه هاد الشكلاط غادي يذوب، ما غيجيكمش النظر ديالو بحال هكا. شفتوا؟ وكنتمنى الا عجباتكم هاد الكيكه ما تنساونيش من الاشتراك بالضغط على الزر الاحمر وبالبارطاج وبالتعاليق الزوينه وبجيم، وندوزو ان شاء الله للمقادير وطريقه التحضير. ثلاثه البيضات عندي هما حجم متوسط، وإلا كانوا كبارين يكونوا غير جوج بيضات. عندي هنا واحد الكاس ديال السكر، كاس ديال الزيت مع مرش ها هو، وكاس ديال السكر سنيده حبيبات هو مع مرش. عندي هنايا واحد 3 ديال الخمارات حمر هما، 3 ديال الخمارات حمر 3، وكيس ديال الفاني، و8 ديال المعالق ديال الطحين الفورس الرطب هما. ولا شفت الخليط مازال جاري غنزيدي، الا زدت نقول لكم شحال زدت. الا اكتفيت بهاد القياس غنقول لكم راني اكتفيت بهاد القياس. واحد القبيصه ديال الملحه غنديرها، وغندير واحد المعلقه كبيره ديال الخل، ندير شويه ديال الملحه باش يعاد لينا الذوق. قبيصه ديال الملحه ها هي. نديرو هاد البيضات بسم الله. غنضيفو هاد السكر، الكاس ديال السكر، وعندي واحد العلبه ديال الياغورت نسيت ما قلتها لكمش، علبه ديال الياغورت ديال دانون عندي ديال الموز ديال الفاني، نتوما لو ديروا النكهه اللي بغيتو ديروها ماشي مشكل. صافي غنخلط دابا هاد الشيء. كنضيف الزيت، كنضيف هاد الساشي ديال الفاني، كندير الساشي ديال الفاني مع هاد دانون، هاد العلبه ديال دانون. نتوما ديروا زيدوا النكهه اللي بغيتو، الخوخ اولا الموز اولا اللي بغيتو ديروا. انا عندي هذه متوفره، عندي هذه درت هذه، كنديروا داكشي اللي عندنا متوفر في البيت. صافي كنعاود نخلط عاوتاني هاد العناصر.
خلطنا هاد الخليط مزيان، غادي نضيفو واحد الكميه ديال الدقيق. غندير تدريجي، ما غنديروش دقه. الدخر عندي مغربل، راه غربلته، درتو في الطباسيل. ندير واحد نصف كميه ديال 8 المعالق، وغادي نضيف عليها غنضيف عليها هاد الخمارات، هما غادي نغربلهم. نضيف الثالثه، صافي. كنحاول نخلط. غنشوف هاد الخليط بان ليا عقد، تقال ليا الخليط، يعني بان ليا انا غير درت 8 المعالق، ماشي كلهم دخلتهم في هاد المقادير اللي قلت لكم. يعني القوام ديال الكيك هو هذاك، يعني 8 المعالق درت النص ديالهم، يعني 4 المعالق اللي دخلتنا ولا 5 كاع المعالق. نتوما على حسب الطحين ديالكم، كاين الطحين اللي كيشرب دغيا، وكاين الطحين اللي ما كيشربش. دابا هذه صافي اكتفيت بهاد نص 8 المعالق. درت غير تقريبا درت 5 المعالق اللي دخل لي هاد. كنضيف واحد المعلقه كبيره ديال الخل، هي من الاسرار ديال نجاح الكيك، الخل. واحد المعلقه كبيره ديال الخل باش كيجي من الفوق، كيجي مهوي. صافي. ونعاود ندخل هاد معلقه الخل في هاد الخليط. نتوما الخليط راه عينكم ميزانكم، الا شفتوه خفيف زيدوا الطحين، الا شفتوه صافي ولا لكم القوام ديال الكيك، صافي تكتفيو بداكشي اللي عندكم. وديما التخلاط كنخلطو في اتجاه واحد من التحت للفوق، مكنبقاوش نخلطو هكا، داك البيض كيهبط لينا ما كيجيش مهوي. هانتوما غير هكا. صافي، هذا هو القوام ديالو. من بعد غادي ندهن هذاك المول اللي غندخلو الفران، غندهنو بالزبده ونرشو بالدقيق، وندخلها للفران بارد على درجه 180 درجه. طيب ليا من التحت من الفوق، بعد نشعل عليها الفوق تتحمر. من بعد رشيت دهنت هاد المول، دهنتو بالزبده، ها هو. وغادي نرشو بالدقيق اللي بقى ليا. صافي كندورو على الدقيق هكا. نديرو الدقيق مزيان. صافي كنفضو داكشي اللي باقي. صافي هكا. ودابا غادي نخوي الخليط ديال الكيك ديالي، غنخويه، غنطلعو الفوق، نطلع هاد
لإنهاء نطلعو الفوق وغادي نخوي هكا باش يجيني مهوي الكيك هكا شي صافي. كيجي الكيك زوين. ومن بعد ما طيب ليا هاد الكيكه غندوزو باش غنوجدو الكريمه اللي غادي نعمر بها هاد الكيك. خليكم معايا غير توجد ليا وديك الساعه غندوزو باش نحضرو الكريمه اللي غتكون فوق هاد الكيك. صافي نحاولو نقادو هكا باش يجينا الكيك متساوي. نقادو صافي. غادي ندخلو دابا الفرن بارد لان على درجه حراره 180 درجه تقريبا عنده 45 دقيقه. ينفو يوجد ديك الساعه غادي ندوزو باش نحضرو الكريمه. الكيك ها هو وجد. خرجتو دابا شويه من الفران. دابا غادي نقلبوه وغادي نحاول نوجد الكريمه وغادي نعمرو من الفوق. وخليكم معايا تشوفوني كيفاش غادي نعمر كيفاش غنوجد هاد كريمه شوكولا وغنزوق بها هاد الكيك. بالنسبه للكريمه غادي نحتاجو عندي واحد 2 كيسان ديال الحليب. هما عندي 2 كيسان ديال الحليب. وعندي هنايا غناخذ واحد معلقه ولا معلقه ونص ديال النشا. عندي هنايا هاد دانيت ديال الشوكولا دانيت الشوكولا. عندي هنايا كيس ديال الكاكاو كيس. عندي 3 المعالق ها هما كبار ديال السكر سنيده. عندي قليل من الزبده باش ديك الكريمه تعطينا اللمعان. عندي واحد الملعقه كبيره ديال الكاكاو المر هذا هو باش يزيد يعطيني اللون يكون شويه غامق ديال الشوكولات. وعندي هنا واحد 6 قطع ديال الشوكولاته المربعه الشوكولا عادي 6 ولا 4 اللي عندكم. صافي نبداو دابا على بركه الله. كنوضعوا ديك الحليب كاسرونه 2 كيسان هكا. كنضيفو عليهم معلقه ونص ديال النشا. واحد ونص. كنضيفو السكر الخليط وكنخلطو الكل. كنخلطو هادشي مزيان. من بعد كنضيفو ديك الكيس ديال الكاكاو. الكاكاو هو كيعطينا اللذة لهاد الكريمه. كنضيفو هاد الكيس صافي. كنخلط الكل مزيان. من بعد العافيه تكون متوسطه متكونش مايله بزاف. كنحط الخليط ديالي فوق البوطه. انا كنحرك كنستمر في التحريك. بنات هذا الكيك منين وجد ليا قلبته في الطبسيل شوفوا كيفاش جا هشيش.
جا غزال. شوف اش داير، ما هو منفوخه كيف منفوخه. هانتوما شتي. دابا هنا هاد الوجه ديالها هو اللي غادي نعمر. هذا ماشي الوجه، يعني الظهر ديالها اللي تحت في الاسفل هو اللي غادي نعمرو بهاد الكريمه او صوص الشوكولا. انا مازال كنحرك تعقد ليا هاد الكريمه. قبل ما تعقد ليا غنضيف هاد المعلقه الكبيره ديال الكاكاو، ماشي ديال الفاكهه الاخر ديال العطار، باش كيعطيني اللون. كنحرك. هانتوما شتي اللون ديالها كيفاش كيولي. كتجي زوينه هاد الكيكه، كتجي رائعه الصراحه، غير جربوها. باقي حتى غادي يبدا الاخر يتقال، وعاد نضيف هاد الشوكولا هادو، هاد المربعات ديال الشوكولا، وغنضيف هاد دارون ديال الشوكولا. بدات كتعقد ليا. دابا غنضيف هاد المربعات. هانتوما كنخلطو الكل. ضروري خصنا منحبسوش من التحريك، خصوصا في هاد المرحله اللي كيتقال فيها هاد الخليط، منحبسوش من التحريك باش ميشيطيناش هاد باش متشيطش لينا هاد الكريمه وتحرق ويجي المذاق ديالها خايب. خصنا نحركوها نستمروا في التحريك باش تبقى مطلوقه وتبقى زوينه. بقات كتعقد كما تشوفوا، بقات كتعقد. صافي كنحبس دابا من التخلاط، كنحبس من عند البوطه حيت صافي دابا البوطه غنزيد تبقى اكثر من هكا. دابا في الاثناء غنضيف ليها الدانيط ولا دارون الشوكولا. غنضيف لها هاد الدانون هو كيعطيها مذاق زوين بالشكلاط. صافي كنخلط الكل. كنضيف لها شويه الزبده باش تعطينا لمعان، باش هاد الكريمه تجي كتلمع. هانتوما صافي. من بعد غادي نصب هاد الخليط، نصبو على الكيك هكا سخون. وغندخلها للثلاجه باش تبرد. عاد نخرج هذيك الصعيله باغي نحتفظ نخليها هكاك، نخليها هاهي كتبان مزيان هكا. دابا غنصب عليها هاد الشوكولا هكا. غنقاد بشي معلقه ولا شي حاجه. كنعمر غير هاد الحفيره هادي. هاد المول خديتو انا كيحسب لي كيعطيني غير حفره وحده دايرها هكا، ساعه كيعطيني جوج حفيرات، حفيره هكا وحفيره هكا، ولكن ماشي مشكل. صافي كلشي كيتغطى بهاد بالكريمه. حتى من بعد ناخذ شي واحد اخر ان شاء الله. هانتوما كدار هاد الكريمه هكا، نزيدها شويه الشكلاط. نديرها الشكلاط من الفوق هكا، نقاد الوجه ديالها هكا. كتجي كتلمع بحال شي مرايه فاش كتبرد،
كتشد راسها مزيان. ها هي البنات عمرتها في الوسط ديال بالشكلاط. هانتوما دابا غندخلها للثلاجه تشد لي راسها مزيان الشكلاط، ونخرج ديك الساعه بغيت ندير لها شي حاجه من الفوق غادي نديرها، بغيت تحتفظ بها نخليها غير هكا ونخليها. دابا كيكه ديالنا هي وجدات، هاي خرجتها من الثلاجه، هاي تماسكات لي الكريمه شدت راسها. دابا غادي نزوقها، غنحك عليها شويه الشوكولا من الفوق. دابا نقطع معكم واحد المورسون نشوفها كيفاش جات من الداخل. هي كان مازال خصها تبقى شويه في الثلاجه، انا زربت عليها. هانتوما شتي دابا كنت الشكلاط راه باقي خصو يشد راسو مزيان، يشد راسو، ولكن واخا هكاك شوفوا كتجي فيها طبقه ديال الكريمه، والكيك شوف كيفاش كيجي. هانتوما كيجي مجعد، كيجي مهوي ومفشفش زوين، ومن الداخل هانتوما شوفوا كيف كتجي من الداخل، كتجي زوينه الكيكه، كتجي منفوخه ومهويه وغزاله الريحه ديالها. كتجي رائعه وسهله البنات، كتستحق التجربه والله. واستمع لكم، تلقاو فيديو قادم ان شاء الله.